عجيبة جدا. أنا سأنقل ظلامة واحدة وقعت على قبرها، القضية أعظم من الهدم. الواقدي في مغازيه نقل هذه القضية. كانت قريش لما مرت بالأبواء في غزوة أحد قالت، من التي قالت؟ قريش. سنرجع لهذا اللفظ: إنكم قد خرجتم بالظعن معكم، يعني النساء، ونحن نخاف على نسائه. اسمع أيها المشاهد كي تعرف من هي قريش. فتعالوا ننبش قبر أم محمد فإن النساء عورة، فإن يصب من نسائكم أحدان، يصب يعني تقع في السبي في الأسر، قلتم هذه غمة أمك، يعني هذا جثمانها، فإن كان برا بأمه كما يزعم فلعمري ليفادينكم برمة أمه. يعني إذا وقعت نساء في السبي عندكم ورقة للتفاوض مع هذا النبي محمد، هي ماذا؟ جثمان أمه. وإن لم يظفر بأحد من نسائكم فلعمري ليفدين رمة أمه بمال كثير إن كان بها برا. يعني حتى لو لم تسبى النساء نفديه أو نطلب منه أن يفتدي هذا الجسد بمال كثير. واستشار أبو سفيان بن حرب. الآن تعرف من وراء هذه المؤامرة. أهل الرأي من قريش في ذلك فقالوا لا تذكر من هذا شيئا، فلو فعلنا نبشت بنو بكر وخزاعة موتانا. الآن هذه رواية الواقدي الظاهر خفف في هذه الرواية. المصيبة إذا قرأنا الرواية التي نقلها الأزرقي في كتابه تاريخ مكة، قال لما خرجت قريش إلى النبي في غزوة أحد فنزلوا بالأبواء، قالت هند بنت عتبة، اعرف من المجرم، هند بنت عتبة هي السبب، هي صاحبة الفكرة. لو بحثتم قبر آمنة أم محمد صلى الله عليه وسلم فإنه بالأبواء، فإن أسر أحد منكم افتديتم به كل إنسان بإرب من آغابها. لا إله إلا الله. يعني ما واقعا أعجز عن التعبير. لم تقل فقط ننبش ونستخرج جثة آمنة بنت وهب، لا، افتديتم به كل إنسان بإرب من يعني نقطع الجثة وكل جزء يأخذ وكل امرأة تسبى منا نفديها بجزء من الجثة. ما هذا الإجرام؟ لا إله إلا الله. أعيد: فإن أسر أحد منكم افتديتم به كل إنسان بإرب من آغابها. فذكر ذلك أبو سفيان لقريش. أبو سفيان موافق يعني، وقال إن هندا قالت كذا وكذا وهو الرأي. فقالت قريش لا تفتح علينا هذا الباب إذا تبحث بنو بكر موتان. يعني حتى الذي منع قريش ليس الغيرة والحمية وشيمة العرب، وإنما الخوف أن يعاملوا بالمثل. تخيلوا يا مسلمين أن هؤلاء الذين كانوا يحاولون نبش قبر أم محمد صلى الله عليه وآله اليوم يترضى عليهم بعنوان أنهم صحابة، وبعنوان أنهم عدول، وبعنوان أنهم أسلموا فحسن إسلامهم. أنا أترك الحكم للمشاهد فقط. يعني الإنسان الذي يمتلك هذه العقلية الإجرامية والتي طبقوها في نفس هذه الواقعة، طبقوها مع حمزة بن عبد المطلب عندما قتلوه، طبعا بعد أيام، هي ذكرى شهادة في شوال، عندما شرحوه واستخرجوا كبده، بل قطعوا أنفه وأذانه وأصابعه وصنعت بها عقدا. هؤلاء قتلة البشر، نابش القبور، الممثل بالجثث. عجب. على كل حال، فأول ظلامة حصلت لآمنة عليها السلام أنهم سعوا
حفر ونبش قبرها عليه السلام.